السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غنحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس ونبداو على بركه الله. مزيان، دوكا اش غنديرو تمايا؟ قالوا لنا سامبليفي لا كيسيون كونسيست ا سامبليفي دوك لي زيكسبرسيون اللي كاينين تمايا. دونك نبداو با دونك اون ا شنو كتساوي ا؟ هي الراسين تاع 7 بلس الراسين دو 2 لو تو او كاري موا الراسين تاع 7 موا الراسين تاع 2 لو تو او كاري. دونك باش نسامبليفيو هادشي ساهلتش، يكفي انك تلاحظ بان هادي غتاخد هادي كامله هي ا، هادي كامله يقدر تسميها ا، دونك غتكون هادشي هي ا كاري موا وهادشي كامل غتسميه هو بي. دوك غتولي كتكتب على شكل ا كاري موا بي كاري، ا كاري ا او كاري موا بي او كاري. هادي شنو كتساوي؟ غادي تشوفوا معايا ديك الثالثه، ديك البروبريتي الثالثه شنو كتساوي؟ يلاه تبعوا معايا شنو كتساوي؟ كتساوي ا موان بي لو تو فاكتور تاع ا بلس بي. شنو هي ا؟ عندي ا هي الراسين دو 2 الراسين دو 7 بلس الراسين دو 2. مزيان، هذه هي ا موان بي. بي هو هادشي وهو الراسين دو 7 موا الراسين دو 2. دابا هنا الله درت ا موان بي، هادشي كامل فاكتور تاع ا بلس بي. شنو هي ا؟ ا هي الراسين دو 7 بلس الراسين دو 2 بلس بي بلس وشنو هي بي؟ بي هي الراسين تاع 7 موا الراسين دو 2. اشنو غندير انايا؟ غنحاول نحيد دوك الاقواس اللي كاينين لداخل. دوك عطاتنا هي الراسين تاع 7 بلس الراسين تاع 2. هنا هاد الموا هادي غادي نديفلوبي بها. دونك عطاتنا هي موا الراسين تاع 7 الموا مع البلس عطاتنا بلس الراسين دو 2. هنا عاوتاني غنحاول نحيد دوك لي بارونتيز. عطاتنا هي الراسين تاع 7 بلس الراسين تاع 2 بلس الراسين تاع 7 البلس مع الموا هي موا الراسين دو 2. يلا شوف واش غيوقع. هادي مع هادي غيمشيو، غتبقى لنا الراسين تاع 2 الراسين تاع 2 بلس الحاجه زائد نفسها جوج مرات هي جوج الراسين دو 2. هادشي كامل فوا. ملي ما نكتبوها لهنا عرفوا راه كاينه فوا. هنايا عندي الراسين دو 2 مع الراسين دو 2 مع موا الراسين دو 2 غتمشي، غتبقى ليا فوا 2 الراسين تاع 7. مزيان، دونك 2 فوا 2 غتعطينا هي 4 والراسين تاع 2 فوا الراسين تاع 7 هي الراسين تاع 14. دونك ا هاي لا سامبليفيكاسيون تاع لو نومبر ا. مزيان، نتمنى يكون هادشي مفهوم. دابا غنمشيو لبي. دونك اون بي شنو كتساوي بي؟ بي هي 5 الراسين تاع 7 على الراسين دو 2 موا الراسين دو 7 بلس شنو 5 الراسين دو 2 كلشي على الراسين دو 2 بلس الراسين دو 7. مزيان، دوكا اش غندير هنايا؟ غندير ناخذ هذه هي هي بي سي دي على بي بلس سي على دي هي فوا بي فوا دي بلس سي فوا بي لا بي فوا سي على هادو في هذا. دونك عطينا هي 5 الراسين تاع 7 فاكتور تاع هذا في هذا بلس هذا في هذا لو تو على برودوي تاع لي دينوميناتور هذا في هذا. عافاك لي بارونتيز ضروري. مزيان، شنو غندير هنايا؟ غادي نحاول نديفلوبي. دوك عطاتينا هي عطاتينا 5 الراسين تاع 7 فوا الراسين تاع 2 بلس 5 الراسين تاع 7 فوا هنا عطاتينا البلس مع البلس عطاتينا بلس 5 هي الراسين تاع 7 فوا الراسين تاع 7 هي شنو؟ هي الراسين تاع 7 هادشي او كاري. مزيان، بلس حيت بلس عطاتينا 5 فوا الراسين تاع 2 لو 2 او كاري. علاش؟ لان الراسين تاع 2 فوا الراسين تاع 2 عطاتنا هادشي او كاري
بلوس مع الموا عطاتينا موان، عطاتينا 5 الراسين دو 2 فوا الراسين دو 7. هادشي كامل على ما تلاحظوا معايا هنايا. هادي راه غتكتب على شكل ا موان بي فاكتور تاع ا بلس بي، ا موان بي فاكتور تاع ا بلس بي. غنستعمل البروبريتي الثالثه، غير هنا اش غادي ندير، غادي نديفلوبي ماشي نفاكتوريزي. هنايا فاكتوريزيت من هنا فاكتوريزيت، هنا غادي نديفلوبي. دوكا تعطينا هي الراسين دو 2 او كاري موان الراسين تاع 7 او كاري. يلا تبان شنو غيوقع. شتي هاد العدد هذا راه هو هذا، دوك هذا غيتسامبليفي مع هذا. هاد العدد راه هو هذا، دوكا تبقى لنا هنا شحال؟ غتبقى لنا هي 5 فوا الراسين كاري تاع 7 او كاري هي 7 بلوس عطاتينا هنا 5 فوا شنو؟ فوا الراسين تاع 2 او كاري هي 2. نتمنى يكون هادشي مفهوم. على هنا غتعطينا 2 وهنا غتعطينا 7. مزيان. شنو غندير هنايا؟ هنا غادي نحاول نفاكتوريزي بديك 5. عطاتينا هي 7، ملي غنخبي هنا غتبقى ليا 7، وهنا ملي غنخبيها غتبقى ليا بلس 2. ها هي بلس 2. هنايا غتعطينا 2 موان 7 هي موان 5. غادي نسامبليفي بهاد 5، غتبقى لنا شحال؟ هنا 7 بلس 2 هي 9 مع الموا هي موان 9. دونك شنو؟ دونك بي إيكالا موان 9. مزيان. ندوزو دابا للسي. شنو هي السي؟ معطيه السي تما شنو هي شنو؟ هي الراسين كاري تاع شنو؟ تاع 3 موان راسين 5 لو تو على 3 بلس راسين 5. تبعوا شنو غندير هنايا باش نحيد هاد الراسين 5. اش غادي ندير؟ غادي نمشي هنايا نضرب في لو كونجوغي تاع هذا. لو كونجوغي تاع ا بلس بي هي ا موان بي. دوكا تعطينا 3 موان راسين تاع 5. اشنو هو لو كونجوغي تاع الدينيميناتور؟ هو 3 موان راسين 5. انا ملي تكون عندي السي على دي، السي على دي هادي الا ضربتي هنا في شي عدد، الا ملي غتقسم عليه كيبقى هادشي صحيح. خصك غير تضرب في نفس العدد. ضربت هنا في ا وهنا في ا. هنا دابا فاش ضربت في هذا العدد وقسمت عليه. دابا هاد 3 موان راسين 5 هي ا عندي في هذه الحاله. هذا هو السي، هذا هو دي. خصك تضرب في نفس العدد. دابا شنو العدد غنضرب فيه؟ غنضرب في هذا. شنو هذا كيتكتب على شكل ا بلس بي. لو كونجوغي تاعو هو ا موان بي. مزيان. دابا العدد في نفسه هو داك العدد او كاري. هادشي دابري البويسونس. مزيان. هنا الا لاحظتوا ا بلس بي فاكتور تاع ا موان بي هي ا كاري موان بي كاري اللي هي 3 كاري موان الراسين 5 او كاري. مزيان. هنا غتعطينا هي 9 وهنا الراسين كاري تاع 5 او كاري هي موان 5. دوكا تعطينا هنايا هي 3 موان راسين 5 لو تو او كاري. هنا 5 موان 9 موان 5 هي 4. شنو غندير هنا؟ غادي نفرق الراسين تاع ا على بي. الا كان ا و بي بجوجهم، الا كان ا بوزيتيف و بي ستريكتمون بوزيتيف كتفرق الراسين. دوكا عطينا هي الراسين تاع 3 موان راسين تاع 5 او كاري على الراسين 4. مزيان. هنايا عندي انا وقت ما تكون عندك الراسين تاع شي حاجه او كاري، رد البال هادي راه ماشي ديما كتساوي داكشي اللي كاين او كاري. رد البال واش داكشي بوزيتيف ولا نيجاتيف. دابا في هاد الحاله شنو هي علامه استفهام؟ شنو هي عندي في هاد الحاله؟ هي 3 موان راسين 5. الا كانت بوزيتيف كتحطها،
الا كانت نيجاتيف غدير واحد المو هنايا، غتزيد واحد المو هنايا. دابا هاد 3 مو راسين 5 راها بوزيتيف، دونك غادي نحطوها على الراسين تاع 4 اللي هي 2. دونك السامبليفيكاسيون تاع سي هي هادي. مزيان، ندوزو دابا لدي. دي شناهي؟ هي الراسين تاع 75 ناقص الراسين تاع 98. هادشي كامل عامل 5 الراسين تاع 3 بلس 7 الراسين تاع 2. مزيان، دونك كيفاش غنديرو لهادشي؟ الا لاحظتو معايا هاد 75 هادي راه هي 25 فوا 3، وهاد 98 هي 49 في 2. عامل 5 جا مربع 3 زائد 7 جذر مربع 2. مزيان، يلا تبعو معايا. هنا غادي نفرق. هنا عندي البرودوي ياك، الراسين تاع ا فوا بي هي الراسين تاع ا فوا الراسين دو بي. شناهي الراسين تاع 25؟ هي 5، هي 5 والراسين تاع جا مربع 3 غيبقى، الراسين تاع ودي تاع جا مربع 3 غيبقى. هنا غنفرق عاوتاني، هنا جا مربع تاع 49 هو 7 فوا جذر مربع 2. إلا لاحظتو معايا هادشي، هنا ا موان بي فاكتور تاع ا بلس بي شنو كتساوي؟ لا فاك تاع سميتو الديفلوبمون تاع هادشي هي شنو؟ هي ا او كاري موان بي او كاري. مزيان، دونك شناهي 5 او كاري؟ هي 25 فوا 3 ناقص شنو؟ ناقص 49 فوا 2. هنا 5 او كاري هي 25، الراسين تاع 3 او كاري هي 3، المهم ها هي 7 او كاري هي 49 والراسين تاع 2 او كاري هي 2. نحسبو هادشي. شنو غنديرو هنايا؟ هادي غتعطينا 75 اذا هنا كاينين جوج طرق باش نجاوبو. هي غتلاحظ بان هنايا غادي تخرج ديك تخرجها، ولا غتدخل هنايا غتدخل هنا 5 لهاد الجي غتدخلها لداخل. ملي غتدخلها غتولي هي 40، غتولي هي 25، وهنا عاوتاني هادي غتدخلها غتولي 49 وغتولي هادشي او كاري مو هادشي او كاري. هادشي او كاري عطاتنا 75 ناقص 98. وشحال كيساوي الجبده؟ هادشي كيساوي ناقص 23. مزيان، دونك شنو هنايا؟ دونك دي كتساوي ناقص 23. مزيان، نمشيو دابا لديك او. دونك شنو هي او؟ عطاونا هي 4 الراسين تاع 3 موان 7، هادشي كامل أس 2021 فوا شنو؟ فوا 4 الراسين تاع 3 بلس 7 2021. إذا واش كتلاحظوا هادشي كيتكتب على شكل ا أس ان فوا بي أس ان. هذا شنو كتساوي؟ كتساوي هي ا بي أس ان. دابا عندي ا هو هادشي، عندي بي هو هادشي، وعندي ان هي ديك 2021. دونك شنو كتساوي؟ كتساوي هي 4 جا مربع 3 ناقص 7 فوا شنو؟ فوا 4 جا مربع 3 بلس 7. هذا هو بي. ما تنساوش هادشي كامل أس ان أس 2021. مزيان، دونك إلا لاحظتو هادي ا موان بي فاكتور تاع ا بلس بي شحال عطاتينا؟ هي 4 الراسين تاع 3 او كاري موان بي كاري. ما تنساوش هادشي كامل أس
2021. هادي او كاري غتعطينا 14 كاري هي 16. هنا الراسين تاع 3 او كاري هي 3 ناقص 49. ما تنساوش هادشي كامل أس 2021. لا سمحوا لي هنا 16 هنا ماشي 4 16. 4 او كاري هي 16. مزيان 16 مضروبة في 3 غتعطينا هي 48. 48 ناقص 49 هي شحال؟ 48 ناقص 49 هي ناقص 1 أس 2021. مزيان. غنردو مع البال. هنا عندي ناقص 1 أس 2021. ترد البال هاد ليكسبوزون هذا إلا كان امبير هذيك الموا راه غادي تبقى، و إلا كان بير ديك الموا غادي طير. دونك هادي كتساوي موان زان. نقول علاش كار هذا 2021 اي امبير. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك معنى اخر هادي اللي باقي ما فهمش علاش موان زان غتعطينا هي موان زان فوا موان زان فوا موان زان فوا موان زان. هادشي شحال من مره؟ هادشي 2021 فوا. دونك نشوفو مع الان. دونك 1 فوا 1 فوا 1 غتعطينا الان، وعاد من بعد نشوفو السين. هاديك السين غتبقى لنا وحده شيطه. دونك هادشي كامل اللي قالها موانزه. مزيان. ندوزو دابا لديك اف. مزيان. هنا شنو غادي ديروا ملي يعطيكم يقولوا لكم سامبليفيو شي حاجه بحال هكا؟ شنو غادي دير؟ غتمشي تشوف العدد الصغير اللي عندك وسط الراسين. العدد الصغير اللي وسط الراسين شنو هو 75. عندنا هاد 75 هادي هي 25 في 5. هاد الخمسه هادي غتمشي هاد الاعداد كامل غادي تقسمهم على 5. علاش؟ لان عندي هنا الراسين 5 راه كاري بارفي. هذا راسين 5 الراسين اش من راسين 5 25 هذا راه كاري بارفي. دونك غتمشي لهادو كاملين غادي تقسمهم على 5. نشوفوا شنو غندير. اش كنخربق دابا هنا غتعطينا 3 ودي. سمحوا لي عافاكم. هنا 3. انا عندي 75 هي 25 في 3. 75 هي 25 في 3. هاد 25 هذا راه كاري بارفي. علاش؟ لان الراسين تاعو هو 5. الراسين فوقاش كنقول بان شي كاري راه بارفي؟ الا كان الراسين كاري تاعو ايتا نونتي ناتورال ما تكونش فيه الفيرغول. دابا الراسين تاع 25 راه هي 5. دونك راه الراسين ادوي 25 راه كاري بارفي. دوك اش غدير؟ ملي بانت لك هاد 3 هادي دوك غتمشي لهادو غديفيزيهم كاملين بار 3. انا تبع ما شنو غيوقع. غنديرو ديك 108 سور 3 غتعطينا 36. دونك شوف شنو غندير. دونك 36 فوا 3 غتعطينا 100. ديك 108 ناقص 3 75 راه هي 25 فوا 3. دونك هادو كامل غتكتبهم على شكل برودوي فوا 3. دابا انا ما عرفتش عدد اللي غنضرب في 3 وغنلقى هادشي. غنمشيو نشوفو. انا غنديرو دابا 432 مقسوم على 3 تساوي 144. دونك هذيك راه كتساوي 144 مضروبه في 3. صافي. هنا الراسين كاري تاع 36 هو 6 وغادي يبقى لنا راسين تاع 3 موان 3 فوا الراسين تاع 25 هو 5 والراسين تاع 3 ما يمكنش نحسبوه هو 3 بلس هنايا 5 هي
الراسين تاع 144 هو 12، والراسين تاع 3 راه ميمكنش نحسبو نخليوه بحال هكا. مزيان. دوكا تعطينا هي 6 الراسين تاع 3 ناقص 15 الراسين تاع 3 زائد تعطينا 60 الراسين تاع 3. 5 في 12 هي 60. دوكا اش غندير هنا؟ غادي نفاكتوريزي بديك الراسين تاع 3. عطاتينا هي 6 ناقص 15 زائد 60. دوك شحال من راسين تاع 3؟ عطاتينا 51 الراسين تاع 3. نعاود نفيريفي لكم داكشي. دونك 6 زائد 60 هي 66، غنديرو 66 ناقص غنقصو منها 15 عطاتينا 51. الوغ اف هادي هي سامبليفيكاسيون تاع اف. نمشيو دابا للجي. الجي بحال نفس البرانسيب. قلنا شنو؟ قلنا جي شنو كتساوي؟ هي جوج الراسين كاري تاع 11 على 5. الراسين تاع 121 على 55 ناقص 8 الراسين كاري تاع 33 على 15. إلا لاحظتو هنايا واش ممكن نسامبليفي 11 على 5؟ لا. دونك هادو غنحاول نكتبوهم على شكل 11 على 5. شوفوا ماش غيبقى. هي جوج الراسين تاع 11 على 5 زائد، إلا لاحظتو معايا هنايا 121 راه هي 11 فوا 11 و 55 هي 11 فوا 5. هادي عاوتاني غتعطينا هي 3 فوا 11 وهنا غتعطينا 3 فوا 5. دونك غتمشي 3 مع 3 غتمشي 11 مع 11. دوك شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا جوج الراسين تاع 11 على 5 بلوس الراسين تاع 11 على 5 موان 8 شنو؟ مشات 3 تبقى لنا 11 على 5. دوك عندي هنا هاد الراسين 11 على 5 عندي هنا وعندي هنا. واش غندير هنا؟ غادي نفاكتوريزي بيه. شحال غيبقى لنا؟ تبقى لنا هي جوج هنا بلوس 1 وهنا موان 8. عطاتنا 3 موان 8 هي موان 5. هي موان 5 موان 5 الراسين تاع شنو؟ تاع 11 على 5. نخليو هادشي بحال هكا. دونك هادي هي لا سامبليفيكاسيون تاع جي. مزيان. ندوزو دابا لديك اش. ناخدو ورقة جديدة. دونك قلنا اش ايكال شنو تمايا؟ هي 2 بلوس الراسين تاع 5. هادي بحالها بحال ديك بي، بحالها بحال بي. الاش بحالها بحال بي. موان الراسين تاع 5 على 3 بلوس الراسين كاري تاع 5. دوك اش غندير؟ هذا في هذا زائد هذا في هذا على هذا في هذا. دوك عطاتينا هادشي بلوس هذا في هذا. يلا نبدا نشرب. جوج فوا 3 هي 6، جوج فوا راسين 5 هي جوج راسين 5. الراسين 5 فوا 3 هي بلوس 3 راسين 5. مزيان ندوزو لهادي. بلوس اشنو؟ بلوس الراسين تاع 5 فوا 5 هي الراسين تاع 5 او كاري اللي هي 5. مزيان. بلوس 2 فوا 3 هي 6. 2 فوا راسين 5 مع الموا تعطينا موان 2 راسين 5. هنا غتعطينا موان 3 راسين 5. هنا الموان مع الموان تعطينا بلوس الراسين تاع 5 فوا الراسين تاع 5 هي الراسين تاع 5 او كاري اللي هي 5. كلشي على هادي ا موان بي عامل لي ا بلس بي هي ا او كاري موان بي او كاري. مزيان. دونك غتمشي لنا هادي مع هادي حيت هادي فيها البلوس وهادي فيها الموان. هادي غتمشي لنا مع هادي
غتبقى لنا 6 و6 اللي هي 12 زائد 5 و5 اللي هي 10 غتعطينا شحال؟ هي 9 موان 5. دونك غتعطينا هادي هي 22 على 4 اللي ممكن نقدر هي نسامبليفي ب 2. دونك غتعطينا هي 11 فوا 2 على 2 فوا 2 مشينا 2 مع 2 تبقى لنا هي 11 على 2. دونك هادي هي لا سامبليفيكاسيون تاع اش. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 2. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.